صباح الخير البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم فيديو جديد نصور لكم. المهم بديت لكم الفيديو من واحد الجو زوين في الصباح. ممكن ما شفتوا هنا فين كاينه الدار، هاد البلاصه كاين هاد الطوموبيل، وانا دابا خارجه نوريكم الجو في الصباح هنا. صراحه زوين، نقلب لكم الكاميرا تشوفوا. المهم كتهبطوا نيشان من هاد الزنقه، شفتوا الجو صراحه واعر. ما تسخاوش تخرجوا من هذا الجو البنات. صراحه كاع ما هايج البحر وزوين ديال العومان. اللي بغى يعوم الصراحه يعوم في الصباح. شفتوا؟ غادي نمشي لقدام وغادي تشوفوا من هاد البلاصه. واعر البحر والله الا واعر. ملي كنعسو في الدار كنسمعوا المواج، كيوصلنا المواج ديال البحر في الشرجم. واحد الجو زوين، واحد الصوت ديال البحر واعر. راه قريبه الدار للبحر، ما بعيداش. صراحه ترتاح النفسيه ديالك الا سمعتي هاد الامواج ديال البحر. وبنادم يبدل شويه الروتين ديال الدار ديما بنادم ما يوصل الصيف ديما بقى يخرج عام كامل وانتي في واحد البلاصه، خصك تبدلي. ياسين قال لكم بغى يصور لكم هاد البلايص، واحد المناظر. حنا قال لك بغى يصورهم لكم. راه اصراره، راه الدراري مشاو لقدام. كاين هنا الجرف زوين، راه هو لتحت مازال. شفتوا؟ سلام. هنا ما خرجناش نطلعوا على البحر حتى فطرنا مع الصباح. الصراحه كيكون هاد البلاصه زوينه، والامواج كتسمعي صوت الامواج زوين تبارك الله. المهم غادي ضربنا الجو ديال الصباح ديال البحر، وغادي نمشيو نديروا الغدا ان شاء الله، ونشاركوا معكم الغديوه ديالنا والنهار كيف غادي يدوز ان شاء الله. هيا مرت خويا قالت لي صوري البنات هاد الامواج زوينين. شتي فاطمه؟ هي ياسين. والله الا الجو واعر. راه كاينين هنا الفيلات، شفتوا؟ هاد البلاصه زوينه الصراحه. ها ما كل واحد داير. شتيه؟ قنايد يعني من تربه راسي صغير. قنايد اي عاد راسي يعني من تربه يسكن تلاحي ما درت عن شنو عين يعني من تربه. شفتوا؟ صورت لكم المناظر ما الفوق، حيت حنا الدار قريبه لهاد البلاصه. المهم غير خرجنا ضربنا شويه البرد. شفتوا؟ زوين الصراحه. هنا كلشي ناس دايرين الفيلات. هنا دابا غادي نطلعوا للدار من بعد ما شفنا هاد الجو الزوين. غادي نمشي نشاركوا معكم الغديوه ديالي، وغادي الوالده تعطيكم الكلمه ان شاء الله. ونتمنى البنات يعجبكم هذا الفيديو وتبارطاجيوه. لايك البنات، الله يسهل عليكم، ما تنسونيش من لي لايك.
هنا شديت البنات، هنا كنصايب الطاجين ديال الغدا. غنديرو الصراحه كوكوط وطاجين وقطبه ان شاء الله. المهم شديت البصله قطعتها شرائح صغيره رقيقه، ودرت ليها شويه الزعفران شويه القزبر. المهم خليت اللحم تتشحر مزيان، انا كيعجبني نشحر مزيان اللحم، عاد ندير عليه البصله وتكون رقيقه. المهم من بعدها نهز البصله ونديرها دابا في الطاجين. وخليكم معايا البنات تشوفوا كامل ان شاء الله الغديوه اللي غادي ندير ان شاء الله، والخبز ان شاء الله اللي غادي نطيب. المهم هذا هو الطويجين كما كتشوفوا هنا، جا زوين تبارك الله خصوصا فوق البحر. وهنا الخبز البنات، عجنا خبز الدار وعجنا في الصباح البطبوط وشاطلينو. المهم تبارك. السلام عليكم الحباب، كنتمنى اللي يكون بخير على خير. حنا عمرنا تاي درنا الطاجين القطبان على المجمر شي طبيعيه زوين. قالت لكم فاطمه مرحبا بكم عند اتاي ديال تفليو زوين. قالت لكم الوالده اتاي ديال فليو زوين. هذا باقي اللحم هنا البنات. من بعد ما عمرت امي اتاي، هنا صايبنا القطبان البنات، قطعنا قطبان اللحم ان شاء الله غادي نحطهم نتوما في الغدا. ونتمنى يعجبكم هذا الفيديو، سمحوا لنا بزاف. المهم غادي نتغداو الغديوه ديالنا ان شاء الله، وها نتوما معايا حتى تكملوا الفيديو كامل ان شاء الله. وما تنسونيش من لي لايك، وسمحوا لي الناس المره اللي غادي تكون كتوحم ولا تسمح لي ما نشهيش حتى شي وحده فيكم، باش غير نشارك معكم الغديوه ديالنا ان شاء الله. والنهار كيف داز وتهلاو في ريوسكم، ما تبخلوش عليا البارطاج، بارطاجيو القناه ديالي. وشكرا الناس اللي دخلوا جداد، شكرا لكم بزاف. نتمنى يعجبكم محتوى القناه ديالي، ما تنسونيش من لايك ومن البارطاج، وتهلاو في ريوسكم الى فيديو جاي ان شاء الله.